الولد الصغير أخته فجأة اختفت. هو ما راحش للشرطة يطلب المساعدة، لأ راكب تاكسي. السواق بيسأله أسئلة كتير بس الولد ما بيردش. كان كل تركيزه على الست اللي قاعدة في الكرسي جنب السواق والست ما كانوش مصدقين تصرفه. اللي طلع إن الولد من هو صغير عنده قدره غير عادي. سمع عن التاكسي اللي بيساعد الناس يحققوا أمنياتهم. الولد مقتنع إنه لو لقى التاكسي ده يقدر يوصل لأخته. بعد ما اختفت الشرطة قالت إنها هربت من البيت، بس هو عارف إن أخته عمرها ما تعمل كده لأنهم هما الاتنين سند لبعض. علشان كده التاكسي ده هو آخر أمله. وصلوا بيت الولد. جهيون لاحظ حاجة في النتيجة. اكتشف إن أخته اختفت في يوم عيد ميلاد الولد، واليوم ده الولد كانت أمنيته إنه يجيب جهاز ألعاب. جهيون حس إن ده خيط مهم في الموضوع. بعدها راحوا لصاحب محل الأجهزة الإلكترونية. الراجل قالهم حاجة مهمة، البنت ما جتش لوحدها، كان في حد معاها. وبناء على الوصف الولد أكد إن الشخص اللي كان معاها هو جي أيون، بس المشكلة إنه ما يعرفش رقم تليفونها. اللي يعرفه إن جي أيون وأخته بيشتغلوا في نفس السوبر ماركت. صاحب السوبر ماركت لما فهم الموضوع حاول يتصل بجي أيون كذا مرة لكن مفيش رد. جهيون اللي كان زمان ضابط شرطة حس إن في حاجة غلط، فقرروا يروحوا المدرسة يستنوا جي أيون. لكن وهم بيسألوا زمايلها في الفصل كانوا بيتصرفوا بشكل مش طبيعي. كل ما يسألوهم عنها يتهربوا أو يطلعوا إشاعات عليها. وغير كده كمان كل مرة الراجل يسأل عن جي أيون بنت معينة هي اللي ترد بسرعة، لحد ما الولد قال كلمة جهاز ألعاب. وقتها فجأة جي أيون وقفت.